سلام سلام نا يوتيوب channel تخطاتلتي كمل لهم كمي تخونوا زابير مسكن أنا بتعم سلامية بس خمسة الله هو يرد حفتكمية يوتيوب channel حدش تزخونكم بس أنا هيدول ملكة بمتوقع سبسكرايب ناقوركم بيتسويكم بروخاتي سبسكرايب غيركم شير لايك كومنت بمقار كل جديد سلطة تتواوعني أزي خالبية لمسكن بتعمي خالفوتيكم مالتي حدش تزخونكم كان قاعد احنا متخم اللي يناولكم سبسكرايب ناقوركم بيتسويكم مالتي برخات نايلو ما عندها حذرت فيديوهات او سوشيال ميديا زاورو حدشت فيديوهات حيزلكم متلو مالتي مجمره مويتا زلا ايرسراويت حفتنا حفتان السيلفانا اذا تواصيت زيا بتعمي لفوتيا تواصيتيا سيلفانا محاري حفتا منغسته سماي ورسا يشن حفتا مويتا تالا እግዚአብሔር አምላክ መንግስተ ሰማይ ይወርሳ ነቤት ሰባኻ እግዚአብሔር አምላክ ጽናዓት ያቦ ሓደ ነገር ክብለሉ ደለኹ ግን ከምዚ ዞም ኢንተርቪው ልገሩ ሰባት ጋዜጠኛታት እንዴት አይነት ሕቶዮም ለሓቱ በጣም ይድብረካ ማለት ንሳቶም ስለዘወሉ ወይ ንሱ ስለዝበለ ይኾነ አውዚ የሎ ሓደ ጋዜጠኛ ሲልቫና ልበላ ከም ልምድሲ ኩላትና ንብሎ ነገር ይሓውካዶ አቡኻ ይሞት سومني ترفقات تبهال الموتس تايم ملكا سلسة محتي ترفقات تبهال الموتس تايم ملكن ولينا سلال بلاي خونتي تخكل زعول عاموي تانيا جنسي تخمو مبالس بطعمي يسلاكا هستملي سخت سمع خلا ذات واسايت يرتراويت سيلفانا حفتناسي زي انترفيو عم السمع حسي كميدي ولا نزل بيسك مقالة خوينا مالتي أزي اللاسكي سمعنا يان ملس حد صار فيديو اللهم انت حزلي دهر حدا سمون بموت كابز عالم كتفلي اخي انت زبلخس قدامه حموش فتات تكايدين قلت فيلكي انتي مخنا على سد دهر حدا سمون يلو خنا بزع انتا اي خبل دلي برخات حواتي كم زي تان استحفتنا منغسته سماي ورسا جنسي بقى كم زي زبلتو انا بطعمي لفرحن مالتي اي فوتي نسو سلازبلي كونتي برغص مويتا ناي قدمي لات انترفيو ግን ተመሊስካ ትሰምዖ خلخاسي ወይት ሃይ خفالي ليت هي خبيل لي خاتبل ስለዚህ ከምዚ ዓይነት ነገራት ከምዚ ዓይነት ምዕቃን ከምዚ ዓይነት ምዕቃን አቡኻዶ ሓፍት ኻይሞቱ አቡኻዶ ደኻይሞቱ ሰለስተ ማሓቲ ተርፈካል ሞት ተትባሃል ታይም ገበርካ ለሉ ነገራት አነ ብሱር ጠቅላላ አይፎትዮሚ ስለዚህ ካብ ከምዚ ዓይነት ዘረባ ክንቆጠባለና ማለት ኮሙ ስለዝበልና ሰብ ይሞት ማለት አይኮኒ ግን ኮን ከለሲ ንትበዓል ሞት ሰብ التي لوز حسن كم زي ناول كاينير كاس كم زي تبقى سيكوني تبقى ونا يسمعي مالتي سلازي كم زي عينت تاسي سقطان نبيل نبعوي خانتان استي تواسايت حفت سيلفانا محاري منغسته سماي وارسا قصيله خاوز عرب هاجرات او زموقات رخون عدن سرح توات كندق اسكلنا اقطام دقاس وسيدنا مكيف كي ولعنا رستينا يخندقس نخلنا بتلي دخام لبي للكن حواتي ادخام لب للكن سوات ولا ادخام لب لي الخاله بتلي مزني ان ادخامنا بموقت سوق موت خليه زعدي تفطوا للكن بطعم يحيى الموقاتي وكنزي وان بموقت سوق موت خليه بحيى الموقت مالتي كي تردك ازي خاده خيمكا كتركس كلخا ما كيف زي ولا ختموت خالخا حنت حفتنا درج لي ولا جيزا بليفت الوطا سالساي دور لابراو عيدول عمارة لخونا قزم كا درج لي ولو بليفت الوطا اقاطعم تبلاشي زليفت او دارقا كاموت لوطا تحافتنا النعم او زي اللو فيديو سمعنا نمالس جرس نيو زو مدولي مصوعي نيه سلنبره مدولي غير دويله قطم خوين مساي تسرحني حفتي اسا سمعتني بدرجه سلصنحت نزم غزا نغيرات مغلنا كاو لعلي ساعتين 4 دقائق زخوني صنيحه وزوشتي نا اير مقزقز مكيف طفيو لمبا طفيو كل ነገር طفينا او خوين تنفاس كساب زحصرني بمقوتي بقلي بطعم تجاناني راسي كساب لسحت يا وزوشتي ساعه حدا نقل نفرق صنيحنا احواتينا كمزي سلازي زحفتنا مزل سمع خنا بليف تخطوت تبلاش يقاطام كتورنا هالت يا تعفينا مويتا نيرا ابز حدي درجه تي انتناسي لي نفاس لبها سلاليله
بطعم مقوت كاب مخانو أو حصير جيزي كنموت نخلينا أو حصير جيزي سي كنموت نخلينا مالتي بتلاقي أو ليفت سي منم نجر عير يولي عير البهالك تركبي تخلي أصبح وجزع عير البهال يولو سلازي بزوني أو مقوتله እግዚአብሔር አምላክ መጀመርታ እንኳን በሰላም መገላገላ ግን ክንጥንቀቅ ይግባና ማለት በተለይ ሊፍት ተወጽ መብራት ክትخد ትخليا ትሊፍት ትخبላሽ ወከን ይኸሊ ስለዚህ ሞባይል ክን ከይትገድፋ ሞባይል ክን ከይትገድፋ ዛ ዓድማትና ኮይና ሸለል ንብል ከም ዓድና አንሕና ሸለል ንበር ሞባይል ህይወትና ያ ሞባይል ተለይብልኻ ምንም ነገር ሞባይል ክን ገዲፍክን አብል ኾነ ይትኸይላ أنا علي بلكن لكم بي بطعم شللتنيا يا أنا بطعم شللتنيا مالتي بتلي موبايلي سجللن موبايلي ملاي سلسة جزانا سرحو موبايلي قديفة ناوتخ مالتي سريحة خملا سيم بي وانا أقولكم أربعة ينيرو ولا أربعة يكون موبايل كا قديف كا شجريو أنا وعلي سلال بس حتني سخات كن كا بحلخن كي بس حكن كله موبايل كنت مالها أصل استجازنا سرحو موبايلي قديفة سريحة خملا سيم بيلا موبايلي قديفة خلت عامة مرؤية سريحة لن تنقل الواس بصر موبايل لنا سي مثلا أسرحي سلك لبها لواقعي فلت من واقعي فلت فيسبوك هيرئي من هيرئي صد إلى سرحي ود تنبدأ جمع سرحي وديئة تماليسة أفتن الحضر لنجزا موبايلي يرأني الحمد لله أنا موبايل قديفة ناوتخ دارقا كل تعامتي تهيقاتي مني شرط حيزن مالتي شرطة تتحيزخا سريعا يرأيه فيديو شرطة تتحيزخا لمن يدول بقى لمن يدول لزن مسايل سرحان ورع رختيسي بشرطة تتحيزة وأي كي تشغلها يولكم نحافتيسي يدولكم نحواتين البيت سوي يدولكم تتحيزة لمن دايما دولي بالله شرطة آخر دول أنا ما تشمي يخلي بيانستي هنتي زي مسحازة كاس تتحيزني خطويل سلازي موبايلنا كنقد فيه بناي موبايلنا مسانا تتحيزة خندي سوف تشغيلو زي المسائل سرحانة ورا بالطعمي كلشان حديرا ملو ليت خزرة من در ملو مالتي بقلي يا موي تايلن بقى أنا بخيا ليش حديرنا ترديكن لمتاي تتحيزة يوركونيا بساعتانية لمشي بساعتانية للدها والنيرة سرحة ودم سبالكوسي بقى مزن مسائل سرحة بقى مساعتانية مش نيرة مالتي بالطبق بتلاقي حانت نيرة بقى كل جزينا نراها سلازن هاوي كيدا يوردان سلا ملو ليت خالشان حديرا كلت صدق عديين حواتيين بقى بقى يا موي تايلن تايو موبايل سلالي نبرن سلالي دور كلن لازم موبايل كن قديف كن يتوصع موبايل هيوتنا يو لو خونا نجر توصينا زخونا نجر تتحيزنا كتصيلا خا هانجل له او سعودي مثلا نيرو او زي لا فيديو ترى علخن بورصه على خوسلو صرغيا لا على غوتيتو مو እግዚአብሔር ወጽخول አንበርክት ሞት ነይራያ ዳርጋሊ ረገጽዋ ሰይከፈይ ሃንግለ خጋጥም ይኸሊ ቦርሳ ናخሰርቁና ሰራሕተኛ ያት ሰራሕ ላያ ደሞዚ ህልዋይሎ ከምዚ ዓይነት ሃንግለ خገጥምና ይኸሊ ማለት እዩ ስለዚህ ሞባይል ህይወትና ስለልኮነ ሞባይል ሒዝና ምጽልና ሸለል ይኻትብል ምንም ነገር እስካብ ይርኸብካ ድረስ በቃ ተከይኩኖ ከምዚ አነ ልገብሮ ንወርቁ ግን سحتتي مالتي برخاتي أنا وزعد حدا نجر لمسكنو نجر السعودي ندعي استغدس عديو حتى زاروحن زارو تخوينا مالتي استبارخ عديو لما انتهي أو عدنا حانت جيزي واتيخا بقى 10 ساعات كده تخوين بتالي هزي تحررت تخون كاخت متدلي خنبي أو دقاي تمسي أو سعودي قد استبارخ عديو فرحنا ينفلكتات واتس كم دلاي كتعتو حزني مالتي متحست راح يخاطفرح مبي بتلاقي وز قطرات نسرحوا لسي انس شدشت 5 عامت تماللاش يلسرح او سعودي حنت معلتي كمزي من طال موبايل كاوي من طال بورصاخا اغاطيمني يفلطي እግዚአብሔር ይመስገን ጥራሕ ትፈርሕ ስኻ በኢጋማ ስለላይ ይብልኻ በኢጋማ ይብል ኻይሎም ሞጁል ኻይሎም ከይተሐዝራህ መርካል ነገር أو سعودي استبارخ عدي يلو لحق زنتاي نازيهم حقهم ترير سلازخونه سريعكا وزوازاي تخدي نفس قتيلكا وزوازاي تخدي كم عدينا يا خوني كم عدنا سلالي يكون ها تسطل ولا عديو استبارخ عديو دس يلو لكا عندي انا زي فيديو نري لنا كون من يقريت وندل
ካሜራ ናይ ገዛታት ክኾን ይኽእል እዩ ካሜራ ናይ ገዛታት ምናልባት ዝተቐረፀ ክኾን ይኽእል እዩ ኣይጋጥም እየ ትብሊ ክህሉ ይኽእል እዩ ክንደይ እኩያት ይህሉ እዮም ተረዲእክን ግን ከዓ በብዝሓ ዝተቀደሰ ዓዲ እዩ ዝተቀደሰ ዓዲ ኢልና ግን ህይወትና እዩ ሞባይልና ዓድማትና ኢና ለለና ዝኾነ ነገር ምስሊ ጋጥመና ታዘጋጥመትና ነገር መልእኽትና ክነሕልፍ ትኾንና ሞባይልና ኣብዚ ወዲ ሓውቢ ይብልና ወዲ ሓፍትና ይብልና መንግስቲ ይብልና خሲስና ነጥቋዖ ነገር ስለለይብልና ቀድሚያ ባዕልና ህይወትና ክነሕልዋ ይግበአና ማለት እዩ ብሩኻተይ ጎብዛለይ ይፈትወክን እያ ኩላኹም ይፈትወኩም እየ حدش تترأها لكم سبسكرايب ناقوركم بيتسوي يكونوا هاي لو ما عندي فيديو زي أتمسني باي باي